عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعت لكم فيديو جديد، والنهارده هنبدا مع بعض اول فيديوهات من سلسله رمضان، التجديدات والتغييرات. واول حاجه هنبتدي بيها المطبخ. يعني اول حاجه كده مع بعض هيبقى المطبخ ان شاء الله، ان هو يعتبر اتقل حاجه احنا عارفين في الترتيب والتنظيم والحاجات دي. فهنغير مع بعض النهارده دولاب المطبخ كله، وهنغير الرخامات. شكل الاستيكر طبعا الجراي ده خلاص راح عليه، هنغيره خالص. وهنغير الديكور، هيبقى ديكور بوهيمي شكله شيك ورقيق وحلو جدا، ونقدر نلعب فيه براحتنا. وهنحط مع بعض على الرخام، على السيراميك بتاع المطبخ، اللي هو الورق الحجري زي ما انتم شايفين كده. انا بدأت طبعا، معلش للأسف الفيديو اللي انا بس بقول لكم عليه بوريكم فيه الورق اللي انا كنت جايباه مش لاقياه خالص، فهو غالبا اتمسح، فمعلش اعذروني. عايزه اقول لكم ان الاستيكر طلع حلو جدا وبيتشال، بصوا زي ما انتم شايفين، كده بسهوله، وحلو جدا جدا جدا. خفيف وفي نفس الوقت بيستحمل ان انا انضفه، وان انا ادعكه او امسحه. بس عايزه اقول لكم على حاجه، زي اي حاجه في الدنيا في التنظيف بالذات، طول ما الحاجه ايدينا فيها هتفضل نظيفه وهتفضل حلوه ومحافظين عليها. لكن لو اهملناها فبالتالي هتبقى وحشه جدا وهتبقى صعبه علينا في التنظيف، ايا كان، سواء سيراميك، دواليب، اي حاجه. فحابه اقول لكم ان احنا بنجدد وبنغير، بس اهم حاجه ان احنا الحاجه تبقى ايدينا فيها دايما، فبنحافظ عليها طول الوقت. زي ما انتم شايفين كده، انا باخد واحده واحده وبحاول افرغ الهواء، بطلعه من الاطراف، ان هي لو طول ما هي فيها هواء مش بتديكي الافكت اللي انتوا عايزينه، اللي هو الحلو، ان هي تحس ان هو دولاب المطبخ زي ما هو. زي ما انتم شايفين كده، انا مقربه لكم الكاميرا وانا بعمل الضرفه التانية، كان باين ان هو واحد. دلوقتي انا هنا ركبت اول لوحين من الطوب اللي هو الحجري ده. عايزه اقول لكم ان انا جايباه من بيج على الفيسبوك، حلو جدا بصراحه، عجبني جدا جدا جدا. هحط لكم ان شاء الله اللينك بتاع البيج بتاعتها في صندوق الوصف تحت. وهنا بصوا، بعد ما خلصت خالص طبعا في فيديو اتقطع كبير جدا برضو، كان من ضمنه اللي هو كان معاه الورق وكده، فمعلش اعذروني. انا بحاول اوريكم اهو واقول لكم كل التفاصيل عشان ايه، تبقوا عارفين. واللي عنده اي سؤال يسيبولي تحت في الكومنتات، هرد عليكم ان شاء الله. انا ركبت الحجر بعرض السيراميك اللي هو تحت الدولاب. ان طبعا انا كنت جايبه حوالي 10 وحدات فما كفوش، فان شاء الله باذن الله هطلب منها تاني، وبرده بقى ساعتها هصوره لكم وانا بركب الباقي. هنا انا ركبت طبعا، فاضل فوق الجنب اللي هو من فوق انا ركبته ورا البوتاجاز، عشان اقول لكم ان هو بيستحمل جدا، حقيقي حقيقي حلوه جدا. يعني انا حطاه ورا البوتاجاز طبعا، وانتوا عارفين سخونيه الفرن والحاجات دي، فما فيش اي مشكله وما بيتاثرش الحمد لله، وما فيهوش اي حاجه. اما بقى للورق بتاع الرخام، فهو طلع حلو جدا. انا كنت جايباه من شارع فيكتوريا عندنا هنا في اسكندريه. ده شارع بيبقى طبعا اللي عايشين في اسكندريه عارفين الشارع ده، هو شارع مليان حاجات بتاع اوراق، ورق حائط والحاجات دي. فانا كنت جايباه من محل هناك اسمه الكوخ ده عنده الرول بتاعه حوالي، يعني عرضه كبير مش صغير، تمام. فانتوا زي ما انتوا شايفين كده، هو لونه خشبي وجميل جدا جدا وشكله شيك جدا، وطبعا بيستحمل كل حاجه. زي ما انتم شايفين شكله رائع رائع بجد، عطا تغيير خالص للمطبخ. اما دلوقتي بقى هنبدأ مع بعض بداية الدي اي واي والحاجات الحلوة اللي احنا بنعملها مع بعض. تمام، هنبدأ مع بعض. هنعمل دلوقتي كوستر خيش. هن... هنعملوه مع بعض بخيط الخيش اللي هو الضفيرة، وكمان اللي هو هنبطنها مع بعض بقماش الخيش. سهل جدا وبسيط، وبنشوفه غالي جدا وهو مفهوش اي حاجة. احنا طبعا هنستخدم مسدس الشمع والقماش الخيش عادي، الخيط ده بيتجمع عند اي ناس بتاعه الخيوط، اللي هي حاجات الكروشيه والحاجات دي، هتلاقيها متوفره جدا باحجام واشكال كتيره، فده عادي، ده هتلاقوه معاكم في اي وقت. تمام، فحابه اقول لكم ان هو حلو جدا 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 ومفهوش اي حاجه، وسهل سهل بسيط. انا عطياكم كل الافكار،
تمام، يعني مش قطع حاجة من الفيديو عشان تعرفوا انا بلفه ازاي وببتدي ازاي، فعادي يعني مفهوش اي حاجة، مفهوش اي مشكلة. تمام. فهنا هنبدأ مع بعض، هنحطه كده واحدة واحدة، هنبدأ نلزق واحدة واحدة بس عشان ايدينا كمان. فانا باخد حتة حتة بالشمع كده وببتدي الف على شكل دايرة، فده بيناسبني اكتر وبيبقى معايا احسن. فاهمين؟ فحلوة جدا مع بعض. هنبدأ مع بعض واحدة واحدة، وزي ما انتوا شايفين كده انا خلاص بخلصه. هبتدي احط يعني عايزة اقول لكم حاجات بسيطة جدا ولزق، يعني هو مش محتاج اي حاجة. انا بطنته بخيط الخيش وخلاص. على كده هنبدأ مع تاني دي اي واي للفيديو ده. طبعا الفيديو طويل جدا، فانا قصيته لكم على فيديوهين ان شاء الله، هينزل معاكم على 2. ف فهنعمل ايه دلوقتي؟ هنعمل مع بعض، هنطبع تابلوهات. طبعا التابلوهات دي انا كنت عاملاها ان هي كديكور عام هنحطوه في اي وقت، لكن ان شاء الله ديكورات رمضان هنعملها ابتداء من الفيديو اللي جاي. كنت بوريكم بشكل عام الطريقه. تمام. انا ان شاء الله هعمل لكم رسومات رمضان وهظبط لكم الدنيا كلها. دي مجرد قطعه MDF زي ما انتوا شايفين كده، خفيفه، بجيبها من عند اي نجار او بروح عند الناس اللي هي في ناس اماكن اسمها المنشار. المنشار دي اللي هي بالنسبه اللي عندنا في اسكندريه هنا اللي هي بيبيعوا الخشب خام. فانت بتروحي تقطعي على المقاس اللي انت عايزاه وعلى سماكه MDF او الخشب اللي انت عايزاه. طبعا انا ان شاء الله هعمل لكم باذن الله باذن الله بعد فيديوهات رمضان باذن الله هعمل لكم فيديو ان هو طلب مني كتير جدا، هيفسر معاكم كل حاجه، وهوريكم هعمل لكم باذن الله حاجه تحفه تحفه هتعجبكم جدا. فدلوقتي انا عملت ايه؟ جبت معلقه غيره وحطيتها بنقطتين ميه وقلبتهم، مجرد ان انا خففته بس ان هو يبقى مش مكلكع. تمام. وبعد كده هنعمل ايه؟ هنبدا مع بعض هنحط كميه وفيره زي ما انتم شايفين كده كويسه جدا على الخشب. طبعا MDF كرتون فاحنا عارفين، فاحنا ايه بنحط مجرد انا بمسح، هو كده كده بيلزق، بس هو عشان هو خفيف فبيتفرد معاكي بسهوله مش بيكلكع. وفي نفس الوقت بتبتدي تحطي طرف بس طرف الورقه من الاول كده، وزي ما انتم شايفين انا بطلع الهوا. اهم حاجه اهم حاجه الهوا، الاطراف كده انا بلزقها بعد كده بطلع الهوا. هتلزق معاكي شويه زي ما انتم شايفين. بصوا انا شلتها تاني عشان اوريكم ان الكميه صغيره فما لزقتش. لازم تغرقيها قوي عشان خاطر تطلع تديكي تفضل لازقه كده بعد ما بتنشف، فهي بتاخد طبقه حمايه حلوه جدا مكان ما احنا بنلزقها. فبصوا انا مرضتش اقطع لكم اي حاجه من الفيديو عشان خاطر تشوفوا كل التفاصيل وانا بشيل وبحطه، مش الحاجه تبقى سهله، لا احنا بنظبطها وبنشيلها وبنطلع الهواء كويس جدا جدا منها. بصوا انا عماله افرغ على الاطراف. ليه؟ ان احنا اهم حاجه ان ما بيبقاش يعني تحس ان فيها هوا كده، عامله قبه كده في النص، بيبقى شكلها وحش جدا. فدي بتبقى ظريفه كده وشكلها لطيف كانها مطبوعه او لازقه على الخشبه. انا بعد ما خلصتهم هوريهولكم ان شاء الله في الفيديو الجاي وانا بفرشهم، حلوين جدا جدا جدا. تمام. فانا بعمل واحده تانية اخيره، انا حبيت اسيب لكم الثلاثه عشان تشوفوهم. وعايزه اقول لكم ان انا مبسوطه جدا ان انا معاكم كل مناسبات، في كل اي مناسبه انا موجوده معاكم وانتوا عيلتي التانية. وحابه اشكر كل واحده بعتلي كومنت وبعتلي كلمه حلوه، دعم، شكر. حابه اشكركم طبعا، ما فيش اي كلام يوفي ولا يكفي اللي انتوا بتعملوه معايا. وعايزه اقول لكم ان انتوا عيلتي التانية وانا مبسوطه جدا ان انا معاكم. وبكده خلاص نكون خلصنا الفيديو بتاع النهارده، وان شاء الله ان شاء الله الفيديو اللي جاي هيبقى فرش المطبخ وتكمله بقيه الديكورات. واشوفكم الفيديو جديد وبخير ان شاء الله. مع السلامه.